هذا الحدث يعني أنا في الحقيقة استقبلته بعفوية وببساطة. البارح احنا منين خدينا المسؤولية المحلية وحنا مباشرة بدينا العمل مع مجموعة ديال الظواهر اللي هي كتعاني منها الساكنة، وكان بينها هذه المسألة ديال كلاب الضالة. فدرنا واحد الجدولة زمنية لكل منطقة باش نقتلوا هاد الكلاب السامة، هاد الكلاب الضالة. فحنجت يعني الفترة ديال المنطقة اللي أنا مسؤولة عليها اللي هي اسكجور، مشيت على اساس اننا بغينا نقوموا بالعمليه، ولكن بطبعي انني كل ما كنقدم على شي عمل كنبقى كنسول، ما كنجيش وكنقدم عليه بشكل هذا. فسولت العمال والموظفين المسؤولين كيفاش كتتم العمليه، شنو هي الماده اللي كتعطيوهم هذا، فقالوا لي بان كنعطيوهم واحد السم كيقتلهم. سولتهم يعني الفاعليه ديال هذا السم واش كيقتلهم يعني في البلاصه ولا قالوا لي على حسب الجهاز المناعتي ديال كل كلب، ولكن غالبا يعني كتمتد بعد نوبه 10 دقائق 20 دقيقه وبعد نوبات كاع عشيه كامله. فبقيت نسول، لقيت بانه فعلا المساله كطول، الكلب كيتعذب بزاف قبل ما يموت. فالحق انا ما قدرتش ندير هذه العمليه بهذه الطريقه، لان بانت لي يعني تخالف الاخلاقيات ديالنا، تخالف الانسانيه، تخالف الاعراف والمواثيق الدوليه، تخالف الشرائع المتعارف عليها. فما يمكنش لانها كتدار نديروها، وما يمكنش لانهم كلاب نقتلوهم باي طريقه. فالمساله تستدعي منا بعض الجهد، فقلت لهم يتوقفوا حتى ندير واحد البحث يعني اللي ان شاء الله كنتمنى انه يجيب واحد النتيجه، ونشوفوا اذا كان شي وسائل بديله اللي تكون فيها القتل بشكل رحيم. فلهذا وقفتهم غير لفتره يعني وجيزه الى ان شاء الله نلقى البديل. حنا دابا في اتصالات، غنشوف يعني سبانا في مراكش، غنشوف دي فيتيرينير، غنشوف حتى مع الوزاره هنايا على مستوى الوزاره. غادي نديروا سؤال ان شاء الله للوزاره على اساس ان هذه قضيه ماشي غير محليه وماشي غير في مدينه مراكش اللي كتعاني منها، باش نشوفوا يعني نواكبوا المرحله، ونواكبوا يعني مبادئنا، ونواكبوا الدستور ديالنا في هذه الامور. ماشي والمبدا ديال المسؤوليه وديال الرحمه وديال الالتزام ما كيتجزاش، ماشي هو نديروه مع البشر وما نديروهش مع ناس اخرين. فحنت تكون كتامن بهذه المبادئ فتيخصك تطبقها بشكل كامل او لا ما تطبقهاش.